صباحكم مبروك العائله، مرحبا بكم في فيديو اليوم. جبنا لكم بزاف ديال الشقق رخاصين، شقق هميزات منكم لمواليهم بلاص مسار بلا وسيط. كاينين شقق قراب من البحر ورخاصين الاثمنه الاصدقاء، المهم راه في المتناول. نبداو بهاد l'appartement اللي كاينه في مكناس، كتباع ب 22 مليون. شقه عائلية، اللي بغى يستقر كيقول مولاها. جات في ال troisième étage، فيها جوج بيوت وصالون وحمام وطواليت وكوزينه. بالنسبة للرقم الهاتف ديال مولاها 06 65 00 80 20. بالنسبة l'appartement المواليه، هذه شقه في الرحمة في كازا، كتباع ب 35 مليون، فيها 55 متر، جوج بيوت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه. بالنسبة ل l'ascenseur راه فيها l'ascenseur، هي جات في sixième étage وفيها ثلاثة ديال المكيفات، يعني ثلاثة فيها ديال la clim، راه فيها ال clim ثلاثة ديال في ثلاثة البلايص، فيها في الصالون، في بيوتا، الى اخره. اطلالة جد رائعة الاصدقاء، والثمن يعني الثمن 35 مليون، ولا بغيتيها بالاثاث 38 مليون، يعني 3 المليون ديال الاثاث الا بغيتيها بكل شيء ليها. المهم اللي بغاها يتواصل مع مواليها و كيقول مولاها اللي بغى يتواصل عبر الواتساب لاني خارج المغرب حاليا. فهمتوا الاصدقاء؟ يعني اللي بغاها يتواصل مع مولاها. الموقع واعر الاصدقاء كيف ما كتشوفوا، يعني بلاصة زوينة تبارك الله. بالنسبة لرقم الهاتف 07 07 92 80 80، أعيد 07 07 92 80 80. انتم عارفين الرحمة في كازا راه منطقة اللي هي زوينة. هذه appartement كاينة في حي السلام في أكادير، كتباع ب 34 مليون ونص، كاينة في أكادير ايت ملول، فيها جوج بيوت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه. بالنسبة لرقم الهاتف ديال مول هاد l'appartement 07 62 02 23 62. بالنسبة l'appartement المواليه، هذه كاينه في الدروه، كتباع ب 38 مليون، فيها ثلاثة البيوت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه. رقم الهاتف ديال مول هاد l'appartement 07 23 41 80 02. بالنسبة للهمزه المواليه، هذه appartement كاينه في تامسنا، كتباع ب 40 مليون، فيها جوج بيوت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه، جات في ال deuxième étage. بالنسبة لرقم الهاتف ديال مول هاد l'appartement هو 06 79 93 71 32. اما l'appartement الموالية فهي متواجدة في مكناس، كتباع ب 33 مليون، فيها 83 متر مربع، جوج بيوت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه. رقم الهاتف ديال مولاها 06 66 67 62 79. وكاينه هاد l'appartement في سلا، كتباع ب 35 مليون، فيها جوج بيوت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه، جات في ال deuxième étage. اللي بغى هاد l'appartement غيتواصل ب 06 63 14 01 52. هادي appartement متواجدة في كازا، كتباع ب 35 مليون، فيها بيت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه، جات في premier étage. رقم الهاتف ديال مول هاد l'appartement 06 63 09 77 39. l'appartement الموالية، هذه كاينه في برشيد، كتباع ب 39 مليون، فيها جوج بيوت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه، جات في ال troisième étage. رقم الهاتف ديال مول هاد l'appartement 06 61 09 80 58. هادي appartement كاينه في برامي في قنيطره، كتباع ب 40 مليون، فيها 80 متر مربع، جوج بيوت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه، جات في ال deuxième étage. رقم الهاتف ديال مول هاد l'appartement 06 71 42 66 62. l'appartement الموالية، هذه متواجدة في اكدال فاس، كتباع ب 39 مليون، فيها اكثر من 100 متر مربع، جوج بيوت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه، جات في premier étage. اللي بغى هاد l'appartement غيتواصل مع مواليها في 06 51 51 86 91. كاينه هاد l'appartement هادي في طنجه، كتكرا ب 2300 درهم، فيها جوج بيوت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه، جات في premier étage. اللي بغى هاد l'appartement غيتواصل ب 07 82 60 14 86. اما الشقة الموالية فهي متواجدة في البرنوسي في كازا، كتكرا ب 1800 درهم، فيها بيت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه، جات في ال troisième étage. اللي بغى هاد l'appartement غيتواصل ب 06 26 45 60 65. هادي appartement في كازا في الرحمه، كتكرا ب 1800 درهم، فيها جوج بيوت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه، جات في ال troisième étage. رقم الهاتف ديال مولاها 07 76 12 62 22. كاينه هاد l'appartement في قنيطره، كتكرا ب 2500 درهم. فيها بيت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه، قريبه لجميع المرافق الضروريه، جات في ال deuxième étage. المهم اللي بغى هاد l'appartement غيتواصل ب 06 29 54 92 86. الا عندك شي شقه باغي تبيعها، شي سياره، شي محل، شي ارض، شي فيلا، شي فيرما، كذلك باغي تكري الشقة ديالك سواء كراء شهري او كراء يومي، يكفي انك تصور داكشي اللي باغي تكري او تبيع، سواء شقق، سيارات، محلات، اراضي، فيلات، فيرمات، وصيفطوه لنا عبر الواتساب. كنتي باغي دير تبادل كذلك صور وصيفط لنا في 06 30 50 21 17. appartement في سيدي قاسم كتكرا ب 1600 درهم، فيها ثلاثة البيوت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه، جات في premier étage. اللي بغى هاد l'appartement غيتواصل ب 07 18 34 23 71. كاينه هاد l'appartement متواجدة في بوسكوره، كتكرا ب 2000 درهم، فيها جوج بيوت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه. رقم الهاتف ديال مول هاد l'appartement 06 90 66 41 89. وكاينه هاد l'appartement في طنجه كتكرا ب 1900 درهم، كاينه في باب الاندلس 3، فيها جوج بيوت، صالون، حمام، طواليت وكوزينه. رقم الهاتف ديال مول هاد l'appartement 06 31 93 97 95. l'appartement الموالية هذه كاينه في تطوان صانيه الرمل، كتكرا ب 2500 درهم، فيها جوج بيوت، صالون، حمام، طواليت وكوزينه. المهم الاصدقاء، كيف ما قلت لكم، ما كرهتكمش انكم تخلونا في التعاليق شمن شقق بغيتو نجيبوا لكم. يعني كتبونا في التعليق، مثلا بغيتي شقه مثلا الكرا في مدينة طنجه ولا اكادير، كتب لنا. بغيتي الشقة للبيع، شحال بجهدك في الثمن، كتب لنا في التعليق باش نعرفوا الناس شنو باغيين. يعني انت كتشوف الفيديو ما كتفاعلش مع الفيديو، ما كتكتب لنا والو في التعليق، ما كنعرفوك شنو بغيتي. كتب لنا باش ان شاء الله في الفيديو الجاي نقلبوا معاك بحول الله. وما تنساوش الاصدقاء تبارطاجيو لنا الفيديو مع صحابكم، ديروا لنا j'aime واشتركوا. دائما فاش تمشي تقلب الشقه، قلب الوريقات ديالها، هما المهمين. قلب الشقه، بعض المرات راه كيعطيوك، كيوريك premier étage وفي الوراق كيدوزوا لك الشقة troisième étage، كيوقع شي غلط ولا. دائما vérifier الوريقات ديالك وسيروا عند شي notaire اللي يكون يعني السمعة ديالو مزيانه. راه حتى les notaires الله يهديهم، راه كاين شي وحدين اللي الله يهديهم وصافي. يعني الوقت ولات كتخلع. وحاجه اخرى، ما تصيفطوا العربون حتى واحد. يعني انت مازال شتي الشقة في الفيديو، حيت حنا ما كنعرفوش اصحاب هاد الشقق. وهاد المعلومة راه كنقولها حتى للناس اللي متبعينا في قناة السيارات بدون سمسار، خصوصا القضية ديال السيارات، بزاف الناس كيصيفطوا العربون. ما تصيفط العربون حتى واحد، لحقاش حنا ما كنعرفوش اصحاب هاد السيارات، وانت براسك ما كتعرفش ديك مول السياره. واخا يهضر معاك زوين، واخا يكون امام فقيه الجامع، ما تصيفطليش العربون. المهم هذه كمعلومه جانبيه وصافي. ودي شي حد يكون كيفهم شوية في البني باش يشوف لك الدار مثلا. قلب الفويتات، بل يكون شي fuite في الطواليت، كوزينه، هما اكثر حاجة اللي كيكون فيهم ال fuite. سول على الجيران كيفاش دايرين، واش مزيانين، واش ما كاينش الصداع، واش الناس مفاهمين، واش فهمتوا الاصدقاء. بعض المرات ال syndic ديال العمارة ما كيخلصوش، كتولي العمارة مدوده، فيها الدود بقوة الوسخ. يعني المهم ردوا البال وصافي. الاصدقاء، كنشكركم مرة اخرى على حسن المتابعه. عندكم اي سؤال، اي استفسار، كتبوه لنا في التعليق تحت الفيديو.